الهواجيس الجديدة والهواجيس القديمة. الله. أعلنت بعد البطا في خافقي حالة الطواري واستساقت فكرة الشاعر بعد كانت القيمة بين هيض وبين غيض وبين كتابنا وقاري. وقاري من بعدها يا سلامي يا علي من الكريمة عدمها للمطر وعدات نسناسة دواري. دواري يا العسكر ما تفتح واجب وتعطي الشعر قيمة كاس من قولة نعم لجل قولة نعم الطاري كاشف ورجال لا يظلم ولا يرضى بالظليمة أصوت راسه من دون الوطن رجله أنت حالي وأنت يا ناصر ومثلك يا عسى ربي ويقيمه لكفو يا من ماليبه وحنا فهم مالي ولا غرابه والجفوف اللي مواقفها عظيمة من كرم يمناه كانه مالك ملك الرجال الصتيمة ما يخلف غير رجال صتيمة دوكس على عظم المرجلة والطيبة ضاري حلفنا الوافي ما يرضى بالمهونة والهزيمة نايلين المجد في الماضي في الوقت الحضاري اسمه القوة تزلزل الأرض وتقوي العزيمة يوم كان المعركة بالسيف الأملاح والشقاري من يطولهم على وسق اشتد مع عقيمة والله ان يرجع ما يلقى عندهم غير العزاري والعد والاسم من خيالهم يذبح تميمة ما تطلع فيهم والله تسبعنا طوالي والستر يالله الديمة ولا من يالله الديمة على من والستر مثل الموضوع. بيض الله وجهك. صح الله وجهك. صح الله لسانك. القصيدة جزلة من شاعر جزل. والله انك تستاهل.